الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم لا اللهم تب علي حتى لا أعصيك، وألهمني الخير والعمل به وخشيتك بالليل والنهار ما أبقيتني يا رب العالمين. اللهم إني كلما قلت قد تهيأت وتعبدت وقمت للصلاة بين يديك وناجيتك ألقيت علي نعاسا إذا أنا صليت، وسلبتني مناجاتك إذا أنا ناجيت. ما لي كلما قلت قد صلحت سريرتي وقرب من مجالس التوابين مجلسي، عرضت لي بلية أزالت قدمي وحالت بيني وبين خدمتك سيدي سيدي. لعلك عن بابك طردتني وعن خدمتك نحيتني، أو لعلك رأيتني مستخفا بحقك فأقصيتني، أو لعلك رأيتني معرضا عنك فقليتني، أو لعلك وجدتني في مقام الكاذبين فرفضتني، أو لعلك رأيتني غير شاكر لنعمائك فحرمتني. شكرا لك يا رب. أو لعلك فقدتني من مجالس العلماء فخذلتني، أو لعلك رأيتني في الغافلين فمن رحمتك يستنين، أو لعلك رأيتني آلف مجالس البطالين فبيني وبينهم خليتني، أو لعلك لم تحب أن تسمع دعائي فباعدتني. أو لعلك بجرمي وجريرتي كافيتني، أو لعلك بقلة حيائي منك جازيتني. فإن عفوت يا ربي فطالما عفوت عن المذنبين قبلي، لأن كرمك أي ربي يجل عن مكافأة المقصرين، وأنا عائد بفضلك غارب منك إليك، متنجس ما وعدت من الصفح عمن أحسن بك ظنا إلهي. أنت أوسع فضلا وأعظم حلما من أن تقايسني بعلم بعملي، أو تستزلني بخطيئتي. وما أنا يا سيدي وما خطري، هبني بفضلك سيدي وتصدق علي بعفوك، وجللني بسترك واعف عن توبيخي بكرم وجهك سيدي.
أنا الصغير الذي ربيته، وأنا الجاهل الذي علمته، وأنا الضال الذي هديته، وأنا الوضيع الذي رفعته، وأنا الخائف الذي آمنته، والجائع الذي أشبعته، والعطشان الذي أرويته، والعاري الذي كسوته، وأنا الفقير الذي أغنيته، والضعيف الذي قويته، والذليل الذي أعززته، والسقيم الذي شفيته، والسائل الذي أعطيته، والمذنب الذي سترته، والخاطئ الذي أقلته، وأنا القليل الذي كثرت، والمستضعف الذي نصرت. إلهي نسألك الناصر. وأنا الطريد الذي آويت. أنا يا رب الذي لم أستحيك في الخلاء، ولم أراقبك في المنى. أنا صاحب الدواهي العظمى، أنا الذي على سيدي اجترى، أنا الذي عصيت جبار السماء. أنا الذي أعطيت على معاصي الجنين الرشا، أنا الذي حين بشرت بها خرجت إليها أسعى. أنا الذي أمهلتني فمروعيت، وسترت علي فما استحييت، وعملت بالمعاصي فتعديت، وأسقطتني من عينك فما باليت، فبحلمك أمهلتني، وبسترك سترتني، حتى كأنك أغفلتني، ومن عقوبات المعاصي جنبتني، حتى كأنك استحييتني. إلهي لم أعصك حين عصيتك، وأنا بربوبيتك جاحد، ولا بأمرك مستخف، ولا لعقوبتك متعرض، ولا لوعدك متغاوض. لكن خطيئة عرضت وسولت لي نفسي، وغلبني هواي، وأعانني عليها شقوتي، وغرني سترك المرخى علي. فقد عصيتك وخالفتك بجهدي، فالآن من عذابك من يستنقذني؟ ومن أيدي الخصماء غدا من يخلصني؟ ومن حبلي وبحبل من اتصل بك؟ إن أنت قطعت حبلك عني فوا سوءتا، على ما أحصى كتابك من عملي الذي لولا ما أرجو من كرمك وسعتي رحمتك ونهيك إياي عن القنوط لقنطت عندما أتذكرها.
يا خير من دعاه داع وأفضل من رجاه رجاء. اللهم بذمة الإسلام أتوسل إليك، وبحرمة القرآن أعتمد عليك، وبمحمد النبي الأمي القرشي الغاشمي العربي التهامي المكي المدني أرجو الزلفة لديك، فلا توحش استئناس إيماني، ولا تجعل ثوابي ثواب من عبد سواك. فإن قوما آمنوا بألسنتهم ليحقنوا بي دماءهم فأدركوا ما أملوا، وإنا آمنا بك بألسنتنا وقلوبنا لتعفو عنا، فأدركنا ما أملنا، وثبت رجاءك في صدورنا، ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فوبعزتك لو انتهرتني ما برحت من بابك، ولا كففت عن تملقك لما ألهم قلبي من المعرفة بكرمك وسعة رحمتك. إلى من يذهب العبد إلا إلى مولاه؟ وإلى من يلتجئ المخلوق إلا إلى خالقه؟ إلهي لو قرنتني بالأصفاد ومنعتني سبيلك من بين الأشهاد، ودللت على فضائحي عيون العباد، وأمرت بي إلى النار، وحلت بيني وبين الأبرار، ما قطعت رجائي منك، وما صرفت تأميلي للعفو عنك، ولا خرج حبك من قلبي. أنا لا أنسى أياديك عندي وسترك علي في دار الدنيا. سيدي أخرج حب الدنيا من قلبي، واجمع بيني وبين المصطفى وآله، خيرتك من خلقك وخاتم النبيين محمد صلى الله عليه وآله، وانقلني إلى درجة التوبة إليك، وأعني بالبكاء على نفسي فقد أفنيت بالتسويف والآمال عمري، وقد نزلت منزلة الآيسين من خيري، فمن يكون أسوأ حالا مني؟ إن أنا نقلت على مثل حالي إلى قبري لم أمهد لرقدتي، ولم أفرش بالعمل الصالح لضجعتي، وما لي لا أبكي ولا أدري ما يكون مصيري، وأرى نفسي تخادعني وأيامي تخاتلني، وقد خفقت عند رأسي أجنحة الموت، فما لي لا أبكي لخروج نفسي، أبكي لظلمة قبري.
أبكي لضيق نحدي، أبكي لسؤالي منكر ونكيري، إياي أبكي لخروجي من قبري عريانا ذليلا حاملا ثقلي على ظهري، أنظر مرة عن يميني وأخرى عن شمالي، إذ الخلائق في شأن غير شأني، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني. آخ أوالي أوالي أوالا، شلون بيا لا قرب مني الأجل، وخذ سمعي الموت ولسان انتشال، وظلت عيوني تدير على الأهل، شوفت إلا الدمع المصابي، شلون بي النفس لو مني خماد، ومني ملش الموت أخذ روحي وصعد، وللمغسل طلعوا مني الجسد، وقام المغسل يجر ثيابي، شلون بيا بجفن لو لفاني، للقبر عقب الغسل شالوني، ونزلوني بحفرتي واراني، وقام حفاري لترابي، شلون بيا لو مسيت بحفرتي دار غربة والحال الغربتي، لا عمل لا عمل وياي ويرد وحشتي، وابعدت عني هلي واحبابي، شلون بيا لو ضغط جسمي القبور، وقام من خشم وقام من خشمي حليب امي يدور، شلون حالي من اوقف بيوم الحشور، وياخذ المعبود في استجوابي، شلون منكر لو لفاني للقبور، وقام ينشد بيش قضيت العمور، شنه ذاك الوقت من عند العذور، وشنه عن ذيك المعاصي جوابي، شلون بيا من انفرد بعمالي، والذنوب تصير كلها قبالي، وادري منك ما يرأف بحالي، وادري منكر ما يرأف بحالي، ولا بحكم الله علي حابي، شلون بيا من التفت يسرى ويمين، بيوم هول يشيل عنا الجنين، ما يظل عندي وسيلة ولا أمال غير حب المرتضى خير العمل، حاشا للي يعيفني بذاك المحال، ونوخ بوادي حماه رجابي، وصل للمحشر وعاين للحسين، موكبي نادي شفيع المذنبين، واحنا غير حسين ما عدنا وسيلة، واحنا غير حسين ما عدنا وسيلة، واحنا غير حسين ما عدنا وسيلة.